السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم ننزل لكم مقطع في اليوتيوب بقرا صوت القلم 1 من 16. أتمنى مقطع ينال إعجابكم. بسم الله يلا نبدأ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نون والقلم وما يسطرون ما أنت بنعمة ربك بمجنون وأنك لعلى خلق عظيم فستبصر ويبصرون بأيكم المفتون إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين فلا تطع المكذبين ودوا لو تدينوا فيدينون فلا تطع كل حلاف مهين هماز مشاء بنميم مناع للخير معتد أثيم عتل بعد ذلك زنيم إن كان ذا مال وبنين إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين سنسمه على الخرطوم. صدق الله العظيم. أتمنى المقطع ينال إعجابكم. لايك وسبسكرايب مفضلة. عفوا لايك وسبسكرايب هي مفضلة. لايك مفضلة والتعليقات. أول شيء تعليقات يعني وشوف يعني إيش رأيكم فيه يعني إيش أنا نزل مقطع مدري إيش تقولون عني. يعني لايك ومفضلة وسبسكرايب ما كلها دقيقة واحدة. لايك ومفضلة إيش في أنا عالقة معايا ذي لايك وسبسكرايب وتعليقات. لايك وسبسكرايب وتعليقات هي ذي الزبدة. المهم ما تاخذ منك دقيقة. لايك وسبسكرايب وتعليقات والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.